السلام عليكم خوتي. غادي نوريكم في هذا الفيديو طريقة لأخذ رونديفو فيزا فرانس بيان سور في القنصلة تاع وهران. دونك طريقة جد بسيطة، ينجم أي واحد يكون عنده الانترنت في الدار يدي رونديفو سون باسي باغ لي سيبر. دونك ندخلو الموقع جوجل، فوالا جوجل، محرك البحث نديرو TLS، فوالا اورون فرانس. السيت الاول هذا اللي هو سونتر TLS كونتاكت اورون، ندخلو فيه. هذا هو عبارة عن le site officiel de consulat France في أوران. فوالا هنا عندنا 3 كازي كما راكم تشوفوا. بروميير كازي سي enregistré، ستادير واحد اللي أول مرة يحل كونت. دوزيام كازي identifié، كاين بعض الناس يكونوا ديجا حالين كونت باش يدخلوا الكونت تاعهم يدخلوا في هذا الكازي. تروازيام كازي انفورماسيون، المعلومات. اول واحد بور لا بروميير فوا كي نبغوا ندو ان رونديفو ندخلوا في الكازي هذا نيميرو 1 اونريجيستري. فوالا هنا ندخلوا الايميل تاعنا، نكونفيرمو الايميل ونديرو ان مود باس. ان مود باس ماذا بكم ان مود باس يكون ساهل، باغ اكزومبل لا دات نيسونس تاعك ولا، باش لا كان بغيت تدخل في اي وقت ما تنساش المود باس تاعك. هنا سي كونفيرمي لو مود باس ونديرو هنا جو سوي داكور افيك لي تيرم لي كونديسيون دو سيرفيس. ندركو على هذا لو بوطون اللي هو كريي. بعد ما ندخلو الايميل تاعنا وندخلو لو كود وندركو على لو بوطون كريي، تجينا هذه لاباج لو كود داكتيفاسيون دو فوتر كونت ا ايتي انفوايي. هنا نحلو لا بواط ايميل تاعنا ونلقو ان ميساج دو كونفيرماسيون. دونك quelques secondes après l'enregistrement تحلو الايميل تاعكم وغادي تلقو ان ميساج envoyé par TLS Contact. Voilà, merci pour votre enregistrement sur le site web TLS avec le nom d'utilisateur suivant. Donc pour le nom تاعكم. Vous pouvez maintenant nous connecter au site web pour accéder à votre espace personnel et commencer le processus de demande. Bien sûr, voilà, le compte يبقى مفتوح مدة 15 يوم. إذا كان فاتت 15 يوم وما ديتوش الرونديفو غادي لو كونت يتبلع سيستيماتيك. فوالا دروك ماتونون دروك لو كونت تاعك ديجا اكتيفي. باش تدخل لو كونت تاعك تروح لا كاز نيميرو 2 اللي هي سيدونتيفيي. دروك هنا سيدونتيفيي اي بيان سور تدخل لهنا دير الايميل تاعك. فوالا دير لو مود باس تاعك et après دير سيدونتيفيي. غادي لاباج تاعك غادي تنتحل. فوالا بعد ما تدخل الايميل تاعك ودير لو مود باس تخرج لك هذه لاباج. فوالا لاباج bienvenue à TLS Contact Oran les procédures TLS Contact. فوالا تبدا بالإيطاب نيميرو 1 اللي هي remplir le formulaire. remplir le formulaire, dire créer un dossier. Après تعمر le formulaire ou de valider تروح deuxième اللي هي validation. Et par la suite numéro 3 après la validation تجيك numéro 3 déposer votre demande TLS. voilà هنا تدير لو رونديفو تاعك. نبدو بالإيطاب الأولى اللي هي remplir le formulaire, dire créer un dossier. Voilà,
تجيك هذه لاباج، تروح لو تيب دو فيزا موتيف دو فواياج دير سيليكسيوني، فوالا. هنا تخير نوع الفيزا، سوا كورت سيجور، لونغ سيجور، كار دو سيجور، ريتريتي ترانزيت. الأغلبية تاع الناس يدو كورت سيجور. في الكورت سيجور تحوس على فيزا فاميليال بريفي أو توريستيك. فوالا تضغط على هذه كازي، فوالا اللي يكون عندها لا بروميير دوموند دو فيزا ابويي هنا فيزيت فاميليال بريفي او توريستيك بروميير دوموند دو فيزا. اللي عنده ديجا ان فيزا دونك هنا ابويي على دوزيام شوا اللي هو فيزيت فاميليال بريفي توريستيك رونوفلومون دان فيزا اوردينير. نديرو حنا هنا فيزا توريستيك بروميير دوموند ودير كونفيرمي. تجيك هذه لاباج تعمر المعلومات تاوعك، بيان سور هنا لو نون تاعك، هنا لو برينون اللقب تاعك، هنا لو نون ديره هونارا، تدي هنا لو سكس ماسكولين ولا فيمينا، تحوس على لا دات نيسونس، لا دات نيسونس ابويي هنا تخير لاني، فوالا لاني، تخير الشهر، فوالا تخير لا دات. هنا فوالا هادو ما تعمرهمش، هادو جينيرالمون لي زونفون. لادريس تاعك بيان سور لادريس، لا فيل كود بوستال، فوالا لا فيل كود بوستال، بي سي l'Algérie، لي بيي دو نيسونس هنا تاني سي l'Algérie، lieu de naissance دير الولاية اللي زدت فيها، la nationalité actuelle c'est algérienne، nationalité de naissance et la nationalité actuelle تخليها كيما راها. province c'est-à-dire l'origine تاعك نتا اسكو واش من الولاية. le type de document هنا دير باسبور اوردينير، تعمر le numéro de passeport. la date de délivrance c'est la même chose pour la date de naissance، دير هنا l'année، هنا دير le mois، وهنا دير les jours. voilà. la date d'expiration du document c'est-à-dire متى يموت لك الباسبور la même chose، l'année، le mois et les jours. voilà. document de voyage délivré par c'est-à-dire par البلد l'Algérie. statut d'occupation actuelle هنا تحوس اسكو انت فونكسيونير، سالاريي، commerçant، profession libérale etc. voilà. exemple de salarié. في السالاريي تدي le type de la fonction occupée، c'est-à-dire un artiste، un banquier، ouvrier، chauffeur etc. تخير هنا الخدمة تاعك. le nom d'employeur c'est-à-dire par exemple اسم الشركة اللي تخدم فيها، l'adresse تاع الشركة، la ville et le code postal et البلد بيان سور الجزائر. دير نيميرو دو تيليفون تاع l'employeur، فوالا. هذه تخليها كيما راها دير نو، résident dans un pays autre que celui de la nationalité actuelle. بعد هنا l'état civil، marié، célibataire، divorcé، veuf etc. هنا تعمر نيميرو دو تليفون، l'adresse ديميل تاعك et l'adresse تاع الولاية. هنا le code postal، pays de résidence actuelle Algérie. information de voyage هنا دير l'état de membre، هنا l'état membre de première entrée c'est-à-dire البلاد الأولى اللي تدخلها دير هنا فرنسا، تحوس على فرنسا، فوالا. destination principale تاني تحوس على فرنسا. هنا la date d'arrivée prévue c'est-à-dire la date اللي باغي توصل فيها إن شاء الله لفرنسا.
ولا دات دو ديبار من فرنسا. هذه تخليها دير نو فوالا. اي ابخي هادو تخليهم كيما هاك فيد فوالا، خليهم فيد هادو. هنا دير لي فخي دو فواياج دير باغ فو ميم، صادير ماكش انفيتي بار اون انتربريز ولا المون. هنا الموين دو سبسيستانس، moyen de subsistance هنا argent liquide. voilà. Après l'historique de visa Schengen هنا الناس اللي دايره ديجا فيزا. هنا êtes-vous titulaire d'autres visa هنا تكتب وي او نو. هنا avez-vous déjà eu vos empreintes تكتب وي او نو. هنا إذا كان باغ اكزومبل درت وي تخير la date de visa, la date de validation, la date de début et la fin de visa. فوالا هذه تخليها كيما راها متعمرهاش. وهنا دير لا دات دو ديبي دو لاسيرونس. كي تكمل كاع دير هنا سوفغاردي. فوالا بيان سور كي تكون معمر كاع ما يخرجولكش هادو لي كازي حمر. بيان سور مورا لي تعمر لو فورمولير تفاليدي دير اوكي، تولي هذه الكازي اللي كانت من قبل كانت اورانج تولي فيغ. تنتقل للمرحلة الثانية اللي هي لا فاليداسيون، صدير مورا اللي تعمر الفورمولير تجيك دونك ان كازي اللي يقولك بلي اسكو فوزيت سور بلي هادو هما لي رونسينيومون تاوعك وما غاديش من بعد تغير المعلومات تاوعك، تابوي على فاليدي تولي هذه الكازي الزاوجة فاليداسيون اون فيغ. وهنا التروازيام ايطاب مورا لا فاليداسيون بيان سور. ليطاب الاولى كما قلنا فورمولير، ليطاب الزاوجة سي لا فاليداسيون، ليطاب الثالثة هنا سي ديبوزي فوتر دوموند او كونسولا تي ال اس. هنا تخيل لو رونديفو تاعك عندك دي دات ديفيرون كيما راك تشوف. تخيل باغ اكزومبل قال مثلا لو 13 نوفمبر وعندك يعطيك ميم ساعة 11 وحدة ونص للزوج. تخير هكا فوالا، تخير واحد من هادو لي زورير ومن بعد دير اوكي. كي دير اوكي غادي يجيك ميساج غادي يكتب لك بلي فوالا لا دات بريفي تاع لو رونديفو تاعك تيل دات. باغ اكزومبل قال لو 13 مثلا لو 13 نوفمبر 2017 à 11h وبصحتك لو رونديفو. دونك نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. اذا كان كاين اسئله تنجموا تبوزوا عليا اسئله وماذا بكم تشتركوا في القناه تاعي وشكرا.